ايه رايك في اهميه الجدول؟ مهمة جدا. انت عامله جدول؟ امم جدول يومي. جدول يومي ها؟ يوم بيوم. اليوم بيوم بنعمل يوم جدول بيوم. اليوم الصبح. اه. طبعا ترتيب الوقت ده حاجه مش سهله خالص. بس هي محتاجه تعود، انك تبقى عارف انت هتعمل ايه الساعه كام، وعارف انت وراك ايه امتى، وامتى هتبقى فاضي، وامتى هتبقى مشغول، وامتى تذاكر، وامتى تلعب، امتى احسن وقت ان انا استوعب معلومات، ان انا اذاكر. دي كلها حاجات عشان الواحد بيعرفها في نفسه، محتاج يتدرب عليها، محتاج يعملها مرة واتنين وتلاتة. مرة يعملها الصبح، مرة يعملها في نص اليوم، مرة يعملها بالليل قبل ما ينام، مرة أول ما تصحى، مرة بعد ما تخلص شغل، مرة في نص الشغل تاخد بريك ساعة. ممكن في المدرسة، ممكن في الجامعة، ممكن في البريك، ممكن ما بين المحاضرات. بس هي كل الفكرة ان دي حاجة انت مش هتكتشفها، انت او انت اكشولي حاجة انت بتكتشفها، بس انت مش هتكتشفها من غير ما تجرب. فانت لازم تجرب اكتر من مرة. كل الناس محتاجة تمشي بجدول، مفيش حد مش محتاج يمشي بجدول، بس مش جدول اللي هو من الحصة الأولى من الساعة 8 ل 8 ونص، لأ. بس جدول عشان يرتب لك الفريم ورك بتاع حياتك، شكل حياتك. انت بتخرج امتى، بتذاكر امتى، بترفه عن نفسك امتى، تقعد مع عيلتك امتى، ايه الاولويات خلال الفترة دي، هل لو جالي حاجتين مهمين هل افضل انهي على انهي. جدول بيساعدك في ان انت تحل المشاكل دي، لان انت ممكن يجيلك خروجتين من تو جروبس مختلفين، او انك تقعد مع اهلك، او تخرج بالليل مع صحابك، انك تروح سينما او تقعد تذاكر، انك تقرا كتاب او انك تتفرج على فيلم. كل دي حاجات ممكن تخبط في بعض، تلخبط لك يومك او تلخبط لك الاسبوع بتاعك. وجود الجدول شيء اساسي، شيء مهم. طبعا مش لازم بالساعة، بالثانية، بالدقيقة، مش كلنا ايلون ماسك. الهدف من الجدول اول حاجة ان انت تعرف ترتب اولوياتك بناء على الجدول. طبعا الاولويات لازم تيجي قبل الجدول، بس مش بعد الجدول، لان انت لو ما عندكش الاولويات مش هتعرف تحط الجدول. لازم ترتب اولوياتك.